السلام عليكم، مرحبا بكم معايا اليوم ان شاء الله في وصفه جديده. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم فطائر على شكل ملوي في الفران، صراحه كيجيو زوينين. بالنسبه للحشوه، انا الحشوه درت لي زيبينار والفرماج، والحشوه كتبقى اختياريه. ان شاء الله بقاو معايا باش ندوزو نتعرفوا على مقادير ديال العجين والمقادير ديال الحشوه. غادي نحتاج الفرص ل 3 الكيسان تقريبا ديال العنبه، زائد معلقه ديال الخميره صغيره من خميره الحلويات. غادي نحتاج 10 المعالق ديال الزيت، معلقه صغيره ديال الملحه، كاس ديال الماء عامر ديال العنبه، صافي. وغادي نجمع العجين. كتكون بهذا الشكل رطبه. دابا غنجيب موس باش نقسم العجين ديالي على 4. صافي غنشكلهم كويرات. صافي غادي نغطيهم وغادي نخليهم يرتاحوا لمده ديال 20 دقيقه، وغندوزو باش نوجدوا الحشوه. بالنسبه للحشوه، انا درت هنا 4 ديال لي زيبينار السبانخ، 4 الفرماجات اي نوع من الفرماج ديال الدهن، نص بصله محكوكه، الملحه، الزيت باش غنشحر، والبزار. من بعد ما ارتاحت لي العجينه، غنبدا باش نبدا نشكل فيهم. غنحتاج دقيق باش غنطلق. غنجيب الزيت باش ندهنها. غادي نزيد شويه الفرماج محكوك، كيبقى اختياري. وكما قلت لكم بالنسبه للحشوه كتبقى اختياريه. غادي نجيب باش نقطع كما شفتوا الطرف الجناب، وغنبدا كنلوي بهذه الطريقه. كنسد باش ما تخرجش ليا الحشوه من الجناب، وكنضغط على بيدي بحال هكا بهذا الشكل.
ها هما كملتهم. دابا غادي نخليهم يرتاحوا لمده ديال 10 دقائق وغندوزو باش نشكلوهم. دابا غادي نحتاج شويه ديال الطحين، بودور الشيا والزنجلان واللي بغيتو، وصفر ديال البيضه. انا كيعجبوني رقاق، غادي نطلقهم رقاق. اللي كيبغي يبقى بشويه غلاض ما يطلقش بزاف. وغادي ندخلهم الفران، نشعل من الفوق من تحت درجه الحراره 180 مده تقريبا ديال 20 دقيقه حتى يطيبوا من فوق من تحت. وها هما الفطائر ديالنا على شكل ملوي واجد، صراحه كيجيو مقرمشين. وبصحه والراحه، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.